اليم الباب كاين ما له مقعد، بالكوسر قعد ويسولف علي. القبل يعلف الخيل ويركب الخيال، هسه بهالوقت راكب معنقيه. عدها دلال هسه وقمقم وفنيان، وبذاك الوقت كانت قهوجيه.